ولدتي ولادة قيصرية. طبعا ألف مبروك المولود الجديد. بس أكيد أنا حاسة بيكي إن تعب الرضاعة بعد الولادة ومكان الجرح بيبقى متعب قوي، بس ما تقلقيش خالص عشان دايما في حلول. أهلا بيكي مرة تانية في مامي ستوك. أنا عايزة أقولك إن الولادة القيصرية هي فعلا تجربة مختلفة، والتعافي منها بيحتاج مجهود وبيحتاج كمان عناية خاصة، خصوصا في موضوع زي الرضاعة الطبيعية، لأن طبعا ده بيضغط على الجرح بشكل مباشر. ضغط البيبي على مكان الجرح ده بيخليه تحدي كبير، وبيخلي أمهات كتير في الوقت ده ممكن تتخلى عن الرضاعة الطبيعية. فعشان كده أنا في الفيديو ده جايبالك أهم 3 أوضاع ممكن تستخدميها في وقت التعافي من الولادة القيصرية، هتقدر بيها ان انت تعدي بيها المرحله دي من غير ما تتألمي وقت الرضاعه. اول حاجه هتحتاجيها في الرضاعه الطبيعيه فعلا هتريحك كتير هي المخدات، وخصوصا مخده الرضاعه سواء الشكل ده او في اشكال كتير طالعه. اهم حاجه ان انت تكوني مرتاحه وقت الرضاعه، والراحه دي هيتعملها لك ان انت ترفعي الطفل لمستوى الثدي، بحيث ان انت ما تنحنيش عليه فتزودي الالم على الجرح. فدي اول حاجه هتحتاجيها. كمان حاولي ان انت تكوني في مكان مريح، وتكوني حواليكي مخدات تسند ظهرك وتكون مريحاكي بشكل ما، فتكوني قادره ان انت ترضعي من غير ما تكوني متألمه. تاني حاجة بقى مهمة، أنا دي استخدمت العروسة بتاعت بناتي، فيعني هي معذبة شوية، بس احنا هنحاول ان احنا نتخيل فيها الأوضاع اللي ممكن تريحنا في وقت الولادة القيصرية. أول حاجة الطفل طبعا في الوقت ده مش عنده دعم للرقبة، فاحنا محتاجين نعمل نيك سبورت، ان احنا أو دعم يعني لمنطقة الرقبة، ان احنا بنمسك راسه من منطقة الرقبة بالشكل ده. ده في أي وضع نعمله سواء في الفترة دي أو بعد كده. بعد كده عشان احنا محتاجين نبعد عن منطقة الجرح اللي هي منطقة البطن، فهنعمل ايه؟ بدل ما يكون وضع الطفل اللي هو في الاتجاه ده، فهيكون بالتالي جسمه ووزنه ضاغط على الجرح عندك، وده هيسبب ألم شديد قوي في الفترة دي. هنعمل حاجة اسمها فوتبول هولد او كلتش هولد، بمعنى ان احنا نمسك، عارفين كرة القدم بتاعت الامريكان، اللي هي كرة القدم الأمريكية أو أمريكان فوتبول، بيعملوا إيه؟ بتلاقي الكورة كده شكلها ليها شكل مختلف، وبيمسكوها دايما بالشكل ده. هو ده نفس اللي احنا نعمله في البيبي، ان احنا هنمسكه نيك سبورت، نطمن ان هو كويس، وهنخلي بدل ما جسمه مريح على مكان الجرح، لا احنا نحطه في الاتجاه المعاكس كده، وهيكون برضو نايم على المخدة فمفيش اي ضرر، وهنوجهه براسه هو في اتجاه الثدي. فاحنا كده بعدنا عن مكان الجرح خالص، وفي نفس الوقت الطفل قدر ان هو يعمل الالتقام الصحيح للثدي عادي جدا، وهيعرف يرضع عادي. واحنا ماسكين رقبة الطفل بالشكل ده وعاملين له نيك سبورت، برضو هنخلي ايدينا من تحت كده هتكون شايله ظهر الطفل، بحيث ان هو كله مش قادر ان هو يعني يمسك نفسه، هو مش طفل كبير، هو لسه مولود. فاحنا بنحاول ان احنا نديله سبورت على قد ما نقدر، فايدينا ماسكه بالشكل ده. تمام. وكمان بايدينا التانية هنحاول ان احنا نستخدم ده، ان احنا ندخله الثدي باكتر حاجه ممكنه. طبعا كل ما ندخل يكون حاجه اسمها التقام صحيح او التقام عميق، ان الطفل ياخد اكبر قدر من الثدي، وده طبعا بمساعده ايدينا التانية. ده هيخلي برضو الالم اقل، بس مش من جهه الولاده القيصريه بقى، لكن من جهه الرضاعه نفسها. فدي الحاجات اللي احنا ممكن نعملها هتخلي الموضوع اسهل بكتير. والامهات كمان اللي ربنا رزقها بتوأم، عايزه اقولك ما تقلقيش خالص، لانه كمان الطريقه دي مفيده ليكي، ان انت ممكن ترضعي الطفلين من غير ما تيجي على مكان الجرح خالص. الوضع التاني اللي ممكن تعمليه بعد الولادة القيصرية، واستخدم بالذات في الأيام الأولى، لأنك طبعا مش بتبقي قادرة أصلا تقعدي عشان تعملي فوتبول هولد أو كلاتش هولد ده، إن إحنا هننام وهتريحي خالص، هتحطي مخدة تحت راسك وهتكوني مواجهة للبيبي، وتحطي مخدة تحت بين رجليكي وورا ظهرك، برضو ده هيساعد كتير ان انت تكوني مرتاحة. والطفل بالمثل هتكوني حاطة مخدة وراه، بس تأكدي ان مفيش اي ملايات او اغطية تكون يعني مريحة شوية، لانه ده ممكن طبعا يسد نفسه في اي وقت لو انت نعستي. فكوني دايما يقظة ان الطفل في الايام الاولى بالذات انه ما يحصلوش اي اختناق. المهم بعد ما انت هتناموا موجهين لبعض كده بالشكل ده، هتاكدي ان هو بطنه موجه لبطنك، وهتوجهي الثدي لمنطقه الفم بتاعته، وتستخدمي ايدك اللي هي اللي فوق ان هي تحاول تساعده ان هو يعمل التقام صحيح. ده طبعا مريح قوي، انت مش محتاجه حتى ان انت تقعدي او تعملي اي مجهود، في نفس الوقت الطفل بيقدر يرضع بشكل طبيعي خالص من غير ما يألمك او يجي على مكان الجرح. اخر وضع بقى للفتره دي هو وضعيه اسمها ليد باك او الاستلقاء للخلف. انا فاكره قبل كده زرت واحده صاحبتي كانت والده ولاده قيصريه،
وما افتكرش ان في اي وضع نفع معاها في الوقت ده اللي هو لسه كانت في المستشفى ولسه والده غير الوضع اللي انا هقول لكم عليه ده، لان الوضع ده هو سهل وبيعتمد على ان الطفل نفسه الغريزه اللي فيه اللي ربنا خلقها فيه ان هو بيبحث عن ثدي الام بشكل تلقائي. وسبحان الله ده فعلا اللي بيحصل، ان الام وهي لسه والده بتكون يعني لا قادره تيجي على الجنب ولا قادره حتى تقعد، هي بتكون نايمه على السرير في المستشفى ومش قادره قوي ان هي تعمل اي مجهود. فاللي بيحصل ايه، ان احنا بنحط حواليها مخدات وبننيمها عادي زي ما هي، بس تكون اللي هي نص نايمه، اللي هي زي ما يكون وضعيه استلقاء شويه مش نايمه خالص، وبنحط الطفل على الثدي وهو وكمان يكون مخففين ملابس شويه. بطبيعه الغريزه اللي ربنا خلقها فيه مع تلامس جسمه مع جسم امه، هو بيبتدي يبحث بسبب الريحه وبسبب التلامس ده بيبتدي يبحث عن ثديها وبيبتدي ان هو ياخد الثدي. كل دور الام في الوقت ده هي ايه، ان هي بس توجهه بان هو ياخد اغلب ثدي الام بحيث ان يعمل حاجه اسمها الالتقام الصحيح. وبالشكل ده هو هيكون وزنه متوزع على جسمها ومفيش اي ضغط على منطقه الجرح بالذات، وهي مش محتاجه تعمل اي مجهود. يعني اي حد في الاوضه من اهل الام في الوقت ده او من اي حد، ان هو ياخد بس الطفل ويحطه على ثدي الام، وهو الطفل هيعمل كل حاجه بنفسه، ممكن بس مساعدات بسيطه علشان نوجهه للطريقه الصح. احلى حاجه في الوضع ده انه التلامس الجسدي بين البيبي وبين الام في الوقت ده اللي هو السكين تو سكين بيهدي الطفل قوي، وكمان بيفرز هرمون الاكسيتوسين والبرولاكتين اللي بيخلي اللبن كمان يزيد. اهم حاجه ليكي بس يا مامي في الوقت ده ان انت فعلا اطلبي مساعده من كل الناس اللي حواليكي تقدمها لك، لان في الوقت ده بيكون الموضوع صعب. وحاولي ان انت دايما خدي مسكناتك، اشربي ميه كتير، خدي التغذيه الكويسه ليكي في الفتره دي، علشان هي عمليه ميجور تعتبر مش حاجه بسيطه، فانت تقدري تتعافي منها وتبقي احسن. اهم حاجه برضو كمان في الرضاعه الطبيعيه مش بس الوضعيات، لكن زي ما قلت قبل كده الالتقام الصحيح، او ان الطفل ياخد الثدي بشكل كامل وبشكل صح، ان احنا نوجه له الحلمه بالهاله كلها يدخلها جوه بقه بحيث بقه يكون مفتوح اكتر حاجه ممكنه، وتكون الحلمه موجهه لغايه سقف حلق الطفل مش موجهه لنص الفم. ده بيساعد قوي ان هو يعمل حاجه اسمها ديب لاتش، ان هو ياخد الثدي كله، فده بيطلع له كميه كبيره قوي من اللبن اكتر من هيطلعه له لو اخد الحلمه لوحدها. وده بيساعده ان هو يفضي الثدي وفي نفس الوقت يزود اللبن عندك، لان المخ بيتنبه انه في الطفل محتاج لبن اكتر، هو بيفضيه كله ومحتاج اكتر، فده بيحافظ على كميه اللبن اللي انت بتطلعيها. علشان كده اهم حاجه قبل ما تبتدي تدخلي في ولاده قيصريه، اهم حتى من ان انت تجهزي شنطه الولاده، ان انت تسمعي الفيديو ده لان هو فعلا هيساعدك كتير قوي. في فيديو كامل هسيبهولك في الاي فوق وفي الديسكربشن بوكس تحت، بيتكلم بشكل كامل وواضح عن موضوع اللاتش او التقام الطفل لثدي الام، لان الموضوع ده فعلا لو انت اتعلمتيه صح هيغنيكي من عذاب فتره طويله في الرضاعه الطبيعيه. عايزه اطمنك بس ان الرضاعه الطبيعيه بعد الولاده القيصريه هي حاجه ممكنه مش مستحيله، وهي كمان مجزيه قوي. اهم حاجه تكوني انت مرتاحه ويكون الطفل مرتاح، وكمان مع الوقت والصبر والممارسه الكتير هتلاقي الموضوع اسهل بكتير. شاركينا في التعليقات تجربتك واي وضع لقيتيه احسن ليكي بعد الولاده القيصريه عشان كلنا نستفاد من ده. ولو الفيديو عجبك ما تنسيش ان انت تعملي لايك، وكمان تشتركي في القناه علشان نصايح تانية للامهات الجديده.